آه، زي ما قلت حضرتك، إذا كانت الحاجة هي أم الاختراع، فإن الحاجة تدعي في بعض من الأوقات إلى أن تكتب بعض من الأفكار. وهذه الأفكار من الممكن أن تكون مدرجة على ألسنة الكثير من الناس، ولكن أنت بتعيش الحدث نفسه أو بتعيش الحديث نفسه. لما قرأت كتاب فن التعامل مع الناس لدى الكورنيلي، كتاب رائع جدا، وإزاي المؤلف قدر يوصف لقراءه إزاي يصلون إلى درجة السعادة. ولكن لما قرأت الكتاب لقيت المؤلف دائما يصف السعادة على أنها سعادة في الدنيا فقط. طبعا هو رجل غربي، فبعيد كل البعد عن فكرة السعادة في الدارين الدنيا والآخرة اللي هو وصفها الإسلام. تمام. فحبيت قلت يا سلام لو رجعنا من باب وتلك بضاعتنا ردت إلينا، إن احنا نتعرف على السعادة في الدنيا والآخرة من حيث المواقف التي مع النبي صلى الله عليه وسلم وحياة الصحابة والتابعين وغيرهم. ومن هنا جاءت فكرة كتابة فلسفة العظماء. أحسن. ربنا يبارك فيك. كم المدة التي استغرقها تأليف هذا الكتاب ثم وصوله ليد القارئ؟ هو لا أذكر بالضبط المدة، ولكن هذا الكتاب من أوله إلى آخره كتبته عبر صفحة الفيسبوك، ثم بدأت جمع وترتيب هذا الكتاب بكل ما فيه من حكم ومواقف وغيرها في 3 أشهر حتى صار بين يدي قراء الكتاب. تمام. السادة الزملاء، كان في فيديو عن الكتاب، لو جاهز حضراتكم ممكن نعرضه. اتفضل يا فندم. الفكرة العامة للكتاب والمنهجية المتبعة في كتابة هذا الكتاب. زي ما قلت لحضرتك، احنا لما قرأنا كتاب فن التعامل للكورنيلي، وهو كان عبارة عن بث السعادة في روح القراء وكيف يصلون لدرجة السعادة، فأنا قلت لو رجعنا